عرفتي شكون هو الانسان السام، الانسان ال toxique؟ انا غادي نقول لك الانسان السام هو الانسان اللي ما كيعتذرش، ما كيعترفش بالغلط ديالو. هو الانسان ملي كتصارحو بالاغلاط ديالو ما كيرضاش. هو الانسان اللي كياخذ وما كيعطيش. هو الانسان اللي كتلقى راسك انت ديما اللي كتاخذ المبادرة باش تصالح معاه، ما عمره هو خدا المبادرة. الانسان toxique هو ملي كتهضر معاه كيقول لك انا هكا داير. الانسان toxique هو اللي كياخذ وما كيعطيش. الانسان toxique هو اللي دائما كيحس براسو هو اللي عارف، هو اللي فاهم، وانت ما فاهم حتى حاجة. الانسان toxique هو اللي ما كيحسش بيك وباش كتحس واش مضرور ولا ما مضروش. الانسان toxique هو اللي دائما كيبغي يبان زوين قدام الناس، ولكن في الداخل ديالو اكبر اشرار ديال الناس. الانسان toxique هو اللي ما كتعرفوش كيفاش داير، مرة يكون زوين، مرة يكون مزيان، مرة يكون خايب، ديما ما ثابتش. الانسان toxique هو ملي كتلاقى معاه النهار الاول كيبين لك احلى صوره فيه، وكيعطيك احلى احساس، وكيخليك حتى كتعلق به، ومن بعد كيبقى يتلدد وانت جاي كتبعه، كيبقى يتلدد ملي كيعرفك انت كتبغيه. الانسان toxique الا كنتي عايش معاه، الا ما عندكش الوليدات اهرب.